يا طهر هذه الأرض يا قلب الضياء، يا جذوة البشرى ومحراب الإباء. قسما بمن أسرى لحماك لن ننسى، لا عاش من خانوا أو دنسوا القدس. يعني احنا بالنسبة لنا كمنشدين أصلا فكرة الإنشاد من أساسها هي رسالة، والمنشدين هم حملة هذه الرسالة. ومن أهم الرسائل في عصرنا الحالي الحالية هي قضية المسلمين، قضية فلسطين والمسجد الأقصى، وهي قضية ذات قدسية أصلا يعني. فالعمل هذا يعني الحمد لله توفقنا فيه، كل اللي ساهموا فيه كل اللي اشتغلوا مجانا. شاعر ما قصر كمال حارثي، والموزع محمد كامل ما قصر كذلك، نفذ توزيع من غيره. حتى في الفيديو الأخت أم كلثوم سعيد كذلك سوت مونتاج فيديو كله يعني زيرو بادجت حقهم مجانا قدمناه. أكنافك الغراء روح الكبرياء، إن دنسوك فسوف تغسلك الدماء. يا قدسنا المحروس يا باب السماء. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. Combat missions on all of us. I know war. What's going on in Palestine right now is not a war. It's not. It is the dehumanization, it's the genocide, it's the ethnic cleansing of a specific people to take their land. This is not war. These are people that are defending themselves. I see this constantly where people are just repeatedly dehumanizing these people. This is wrong, and there's nothing more American than speaking out against what's wrong. أن أتمنى من الله عز وجل تتوقف الحرب. كطبيب وكإعادة بناء القطاع الصحي في غزة يجب إخلاء كل الجرحى الموجودين في القطاع، وبعدها بنعيد بناء القطاع الصحي في غزة. عندما كان الناس أول ما يبدأ أي حرب اللي حدا زعلان ما حدا بروح بصالحه مباشر، لأنه بده تنتهي حياته ولا يوجد عليه مظالم أو ظلمات، الناس تتسامح. ولذلك الحروب كانت محطة من محطات التكاثف الاجتماعي، محطة من محطات التأديب الجماعي، محطة من محطات العبادة الجماعية والعودة الجماعية لله تبارك وتعالى لدى كل الناس. وكان الله أكبر. شوف في سورة الدخان رب العالمين قال إنا أنزلناه. سأل يعني قديش عمره كان عمره ما يقارب. نحن نقوم هذه الليلة ليس من أجل القيام. يعني هو طفل يحفظ القرآن كيف يكون عنده هذا الصبر وهذه القوة وهذه الشجاعة بالقرآن، وهو كيف يعي هذه المعاني القرآنية؟ يعني هذا اللي أنا أقول لك إياه. هل بسبب هذه المحن؟ يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل مسلم. نحن اليوم نشاهد شعب يقتل، وأمة تباد، في غزة أطفال تيتم، وأمهات ترمل، بل عائلات تمحى من السجلات المدنية، بيوت تقصف على رؤوس أصحابها، مستشفيات ومساجد ومدارس تهدم على من فيها. لم يعد مكان آمن ولا حياة لمن تنادي لنا الله يا فلسطين، ثبتكم الله رعاكم الله. هو حفظ القرآن
وتمر الأزمات أمامه وفلسطين والقدس أمامه، ويشعر أنه كأنه يعني مخول من المسلمين، نحن في مكان ندافع عن أرضكم المباركة. صحيح. ولذلك سبحان الله اللي يقرأ القرآن بهذا النفس اللي قلته شيخي، وهم لما احنا نتكلم عن تربية القرآن نتكلم عن تربية القرآن والسنة مع بعض كذا، ويأتي الإيمان تجد كل شيء مختلف. واحد مهدوم بيته وميتين أولاء أسرته كاملة، فيقول له المذيع بهذا النص كلمة واحدة، يقول له إيش بقي لك؟ وهو مبتسم يقول فوق باقي الله. تربية إيمانية. والله أنا على طول أهل غزة جابوني في حياة النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة. هذا التربية الإيمانية. والله يا رسول الله إحنا صابرين ثابتين، الأرض كلها طبعت، كل الدنيا سلمت إلا من قلت لهم عليكم بالجهاد، وخير جهادكم الرباط، وخير رباطكم عسقلان. مش هيك قلت لنا يا رسول الله؟ والله هينا صابرين وثابتين طاعة لله وطاعة لك يا رسول الله. What I'm saying is the 100 to 1 ratio comes from the following figures. We know that 10,000 civilians have died. Of them, according to the IDF, as reported by The Guardian, 60, dozens they say, about 60 Hamas died, which we're being liberal by saying 100 to 1 figures. For every one Hamas, you have to kill 100 civilians. That's effectively what we're saying. If the trajectory continues as it is, then you have to kill 3 million Palestinian civilians in order to kill 30,000 Hamas fighters. If you want to extinguish them, eviscerate them, annihilate them, destroy them, you have to do that. طبعا هدفنا الرئيسي في مثل هذه اللقاءات مع بيرز مورغان أو غير بيرز مورغان هو تغيير الرأي العام في الغرب، ذلك بأن الرأي العام يعتبر عمود أو عامل كبير جدا للضغط على الحكومات الغربية. وطبعا هذه الفيديوهات هي أكثر مشاهداتها أكثر من 20 مليون لو عددنا كلها مع بعض في كل جميع القنوات التي رفعت هذه المقاطع. ولو رأينا ذلك والتعليقات التي هي تحت هذه الفيديوهات نرى أن كثير من الناس مؤيدين للقضية الفلسطينية. اليوم القضية الفلسطينية تختلف اختلافا جذريا وكليا عن القضية الفلسطينية في عهد التسعينات والثمانينات وما قبل ذلك. لماذا؟ لأن التوثيق الإعلامي اليوم صار أكبر وأكثر من الفترة السابقة. قديما كان هناك جهات إعلامية تسيطر عليها رؤوس يهودية تبث من خلال هذه الوسائل الإعلام ما تريده عن القضية الفلسطينية. اليوم صار السوشيال ميديا صار الإعلام أوسع وصار يبث كل شيء، حتى الرأي العالمي تغير باتجاه القضية الفلسطينية. بدأنا نشاهد دول أوروبية تخرج في مظاهرات لإيقاف القتال في غزة أو إيقاف القصف في غزة. الكيان الصهيوني حدد قوتين أساسيتين يحتاج إليهما من أجل الاستمرار بالبقاء. القوة الأولى هي القوة العسكرية، والقوة الثانية هي قوة الإقناع والإعلام والدعاية ليضمن تضليل أكبر شريحة ممكنة في العالم. رغم الجهود الهائلة التي بذلتها الحكومة الإسرائيلية لإقناع العالم بشرعية وجودها في فلسطين، وبالرغم من الأموال الطائلة التي أنفقتها في حملات الدعاية عبر آلاف الأفلام والمسلسلات والبرامج لدعم سردها الذي يعتمد على مفهوم المظلومية وحقها في الوجود، إلا أن الرؤية الغربية وحتى الوعي العالمي تغير بشكل جذري. إذا كان هناك طوفانا على الأرض عسكري فهناك طوفان في ميدان الوعي ومعركة الوعي، ولو لم يكن هناك طوفانا في معركة الوعي وفي الجانب الإعلامي ما اضطر نتنياهو لأن يستدعي إيلون ماسك ليرطب قلبه من خلال بعض المشاهد التي صنعت سينمائيا أنها من ضمن أحداث يوم 7 من أكتوبر. ولما اضطرت إسرائيل أن تقنع إدارة فيسبوك وإنستغرام بمحاربة كل المحتوى الفلسطيني. الذي تغير
هو أن العالم بدأ يتكشف الحقيقة التي كنا ننادي فيها طيلة هذه العقود الماضية. أدرك حقيقة هؤلاء اليهود. كانت الحقيقة هذه مغيبة عن جماهير الناس، لكنها معلومة لدى القادة السياسيين مثلا في أوروبا الذين أصدروا وعد بلفور وأخرجوا اليهود من أوروبا لأنهم يدركون ضرر هذه المجموعات على القارة الأوروبية. لذلك هم اليوم يحاولون أن يمنعوهم من العودة إلى أوروبا مرة أخرى. نعم، قد تغير الرأي العام في الغرب عموما، في بريطانيا وفي أمريكا وغيرهما من البلدان، وقد أكد على ذلك كثير من الدراسات التي قد جرت في هذا الباب، وذكر ذلك مثلا YouGov وتايمز وAP News وThe Guardian وغيرها كثير. وذلك لأن الاعتداء على الشعب الفلسطيني قد تجاوز الحد، والناس رأوا من قبل السوشيال ميديا والإنترنت المناظر والصور التي تمزق القلب حقيقة. ولذلك الناس حتى غير المسلمين قد تعاطف كثيرا مع الشعب الفلسطيني. Is there a limit to the number of civilians in Gaza that Israel can kill to try and That's eliminate a good question. Hamas? That's a great question. Yes, there is. Thank you, but let me ask you. كيف تنظر دكتور إلى تحولات الرأي العام العالمي قبل وبعد طوفان الأقصى؟ الذي يحصل شيء كبير جدا، يعني هذا الدم الغزير وهذه المرافق التي تهدم وهذه الفاتورة العالية التي يدفعها الشعب الفلسطيني من أطفاله ونسائه ومن أمنه ومن نفسه التي تواجه صوت الموت. صوت الموت هو ليس فقط قتل ودمار ودم، هذا الأمر في النهاية أوجع العالم، ولأول مرة تنقل إليهم حرب بهذا التفصيل، ويرون أثر ما يفعله هؤلاء الصهاينة في هؤلاء الأطفال والصغار والمدنيين وهذا الدمار الشنيع. And that is why won't they let journalists in? Perhaps it's too dangerous to have the journalists make that decision. Journalists make that decision. No, but it's for the military authority to decide whether it's prudent, given their military operations. And then 2 minutes ago, you were reminding me that there are Palestinian journalists there. Yes, there are. Yeah, so why won't they let foreign correspondents who are absolutely chomping at the bit to get into Gaza? Well, I don't know. I don't understand. You're not going to answer it. You know that. I know that. No. We know what the answer is. We know that it's because Israel cannot countenance what would actually be reported. What, hiding arms in maternity wards? No, because they can't let journalists in, because if they did, you wouldn't be able to come on the radio and tell lies like that. التغير في الرأي العالمي قد لا يؤثر في وقف المعركة أو في هدوئها أو في تسكينها، لكنه يؤثر في تغيير السياسات الأوروبية والسياسات الأمريكية. هذا الأمر سيأخذ وقتا وسيأخذ مدى، وأنا أظن من 5 إلى 10 سنوات هؤلاء الشباب، لأن معظمهم من القطاع الشبابي، سيؤثرون في المواقع التي سيصلون إليها في المربعات السياسية والإعلامية ومربعات الرأي العام عموما. إذا أردت أن تعرف التأثير الإعلامي لمعركة طوفان الأقصى فانظر إلى استطلاعات الرأي في الولايات المتحدة الأمريكية التي تقول بأن 51% من الأمريكان اليوم الشباب من سن 18 إلى 35 يرون بضرورة إقامة دولة فلسطينية على حساب إسرائيل، وهذا لم يحدث في السابق. طوفان الأقصى أيضا من ناحية استراتيجية ومن ناحية منهجية وفكرية كشفت عوار المنظومات الغربية، فساد منظومات القيم التي تتحدث عن حقوق الإنسان والتي تتحدث عن العدل والمساواة والحرية. فعندما تعلق الأمر بقطاع غزة نجد أن تحالفا غربيا عالميا قام لمساعدة الكيان الصهيوني لضرب شعب مستضعف ومحتل، وحتى بتدخل الفيتو الأمريكي لمنع توقف القتال. ذلك بأن الغرب لا يتصرف بطريقة تلائم مثلا أو تناسب القيم والمبادئ والأخلاقيات. هو يزعم ذلك ولكن هو لا يفعل ذلك، وإنما الغرب يتصرف بطريقة تناسب المصالح الاجتماعية والاقتصادية والسياسية وما إلى ذلك من المصالح. وقد قال بذلك مونبوا وهو عالم سياسي، قال أمريكا لا تتصرف متسقا أخلاقيا، وإنما يتصرف أمريكا متسقا استراتيجيا.
لذلك القضية الفلسطينية بدأت تأخذ منحى آخر، منحى مختلف عما كانت عليه، منحى جديد، وربما يكون لأول مرة في التاريخ أن تأخذ هذه القضية هذا المنحى. الصورة مهمة، ولذلك إذا كان من رسالة من خلالكم لكل أبناء أمتنا العربية والإسلامية في الرسالة أن معركة الوعي هي جزء لا يتجزأ من معركتنا الكبرى. مشكلتنا أننا قصيرون نفس في معارك الوعي، بينما الطرف الآخر وهو الاحتلال وأدواته لديهم نفس طويل. وهذا بالتالي كله سيؤدي إلى تحطيم الرواية الصهيونية والسردية الصهيونية التي عملوا أكثر من 70 عاما على تثبيتها في الذهنية العالمية وفي الرأي العام العالمي. هذه المعركة حققت شيئا كبيرا، وهي أن الرواية الصهيونية التي دفعوا عليها المليارات تتهاوى بضربات أيديهم هم. الله. هذه السنوات الطويلة أكثر من 7 عقود ونصف على الأقل منذ عام 1948 إلى اليوم، وهم يضللون العالم. تخيل وصلوا إلى مرحلة أنهم ينشرون صور الأطفال الفلسطينيين الشهداء على أنهم أطفال إسرائيليون قتلهم المقاومون الفلسطينيون. إلى هذا الحد من الكذب. When people are taking grandmothers and executing them, kidnapping young children, when they're killing babies in their cribs, we can agree that's war crime, right? Okay, babies can in the we? crib. Surely, of course, 100%. Right. But babies in the crib, sorry, what was the evidence for that? You don't believe that happened? Sorry, CNN, the White House, Sky News, which you work for, all say something. I don't work for Sky News. Well, you're thinking. I did work at CNN. I saw one reporter who retracted it because she wasn't sure about the source. It's unconfirmed by the White House. مسرى حتى نرى أن حربنا الإعلامية مع الصهاينة لا تقل أهمية عن الحرب التي يخوضها المقاومون على أرض فلسطين. مسرى حتى نرى أنك أنت من تشاهدني الآن على ثغر، وأن هاتفك الذي بيدك اليوم هو سلاح ضد الصهاينة بنشرك للحق ودفاعك عن المسجد الأقصى. انشر وشارك وتكلم وساهم في كل منصة وبكل وسيلة ممكنة. مسرى لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور.